السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، لازلنا معكم في قناتكم زين لتفسير الرؤى والأحلام. اليوم سوف نتكلم عن تفسير رؤية المسجد الأقصى في المنام. وبشكل عام تدل رؤية المسجد الأقصى في المنام على الخير، وهي من الرؤى المحمودة، ويدل أيضا على التغيرات الإيجابية في حياة الرائي، ويدل على حسن سمعة الرائي وأخلاقه الحميدة، ويدل على الطريق الحق الذي يسلكه الرائي في حياته. ولكن بالنسبة للبنت العزباء تدل رؤية المسجد الأقصى في منام البنت العزباء على الزواج القريب من شخص ميسور الحال، وأنها سوف تعيش حياة السعادة. وتدل أيضا على تحقيق الأهداف الصعبة في حياتها، ويدل على رزق وفير قادم لها من مصدر حلال. ويدل الجلوس للبنت العزباء عند المسجد الأقصى إذا رأت في منامها وكأنها تجلس في المسجد الأقصى، فتدل على السفر من أجل المال. ورؤية المسجد الأقصى في منام المرأة المتزوجة بشارة خير لها بحمل قريب وذرية صالحة في الخلق والدين. ويدل أيضا على الترابط بينها وبين زوجها وعلى الحياة السعيدة. وإذا كانت هناك مشاكل بينها وبين زوجها ورأت نفسها في المسجد الأقصى، تدل هذه الرؤيا على تجاوزها لهذه المشاكل وعلى عودة العلاقة الجيدة بينها وبين زوجها. ورؤية المرأة الحامل للمسجد الأقصى دليل على سلامتها وسلامة جنينها وسهولة الولادة، وبشارة لها بذرية صالحة. ورؤية الرجل المتزوج في المنام وكأنه يزور المسجد الأقصى، تدل هذه الرؤيا على السعادة والتفاهم والحب بينه وبين زوجته. وإذا رأى نفسه في المنام وكأنه يتوضأ في المسجد الأقصى، تدل هذه الرؤيا على غسل الذنوب والتوبة والتجنب صحبة السوء وسداد الدين. كما تدل رؤية الصلاة في المسجد الأقصى للرجل المتزوج على الخير والرزق المبارك القادم، وتدل أيضا على التوبة والهدى والطريق المستقيم. ورؤية المسجد الأقصى في منام الشاب الأعزب تدل على الزواج من فتاة صالحة تمتلك الكثير من الصفات الجيدة. ويدل أيضا الصلاة في المسجد الأقصى على تحسن ورزق وفير قادم له، ووظيفة مرموقة قد يستلمها في الوقت القريب إن شاء الله. إلى هنا نكون قد انتهينا من تفسير رؤية المسجد الأقصى في المنام. نتمنى أن نكون قد قدمنا ما هو مفيد لكم. لا تنسوا تشجيعنا للاستمرار في هذه القناة، ولكم مني جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.